أعوذ بالله من الترجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مرة أخرى. إذا غادي نكملوا في لا كيستيون جو بونس لا كيستيون او. لا كيستيون او هنا هنا فاش زميلكم حسام بان له باللي هناك تكرار، وانا تعمدت هذه المساله، تعمدت انني نديرها بهذه الصيغه باش بالعكس باش ندير واحد الفصل بين جوج ديال الامور. شنو هما هاد جوج الامور؟ المساله الاولى هي lorsque on veut résoudre l'histo-réseau. La deuxième chose, c'est lorsque on veut résoudre le nombre de machines par ce réseau. Ça veut dire حيت كيكون كيهمني لي سو ريزو. هذه هي الطريقه الاولى اللي خدمنا يعني جوسكا لانستون. الطريقه الثانيه هنا في لا كيسيون او. regardez donc هنا راه la mise au point ou bien le zoom, il s'effectue là le nombre de machines par ce réseau. يعني اللي كيهمني هنا هو le nombre de machines par ce réseau. لاحظوا دابا اذا كيفاش غادي يكون الاختلاف فاش نكونوا كنخدموا مزيان. الوغ غادي نحاول ناخذ هاد لا كيسيون هنايا. دونك غادي نحاول ماشي مشكل. اذا واخا اذا غادي ناخذ هكا مزيان. واخا اذا غادي ناخذ ندير واحد كوبي لهذا الشيء باش ما نبقاش نعاودو كلشي في فوالا. دونك عفوا غادي ناخذ من هنايا من هنايا. دونك فوالا سي بيان le masque modifié. Voilà, c'est bien. Donc غادي ندير كوبي هنايا وغادي نجيو هنايا. فوالا نورمالمون سي لا كيسيون قلنا او. هذه سي او سي او. Voilà, إذا هنا لاحظوا دائما لو ماسك موديفيي سي لي ريزو كومبورت. دونك بالنسبه لينا هنا كومبورت دونك 2000 غادي ناخذوها 2000 ماشين بار سو ريزو. نحيد هذه. دونك فوالا لو ماسك موديفيي سي لو ريزو. الا بغينا ناخذوا هذا لو ريزو فوالا كومبورت 2000 ماشين بار سو ريزو. دونك فوالا لانه دابا فوالا كومبورت لو ريزو comporte 2000 ماشين بار سو ريزو. مزيان. دونك هنا اوتوماتيكمون لاحظوا ان ما غاديش يتبدل عندي. دونك غتكون عندي 2 البيسونس ان موان 2. اتونسيون هنا 2000 ماشي سو ريزو ولكن غتولي عندي 2000 ماشين. ها وحده جوج. دونك 2 على بيسونس 11 موان دونك موان 2 ايكال موان 2 خصها تحضر هنا دائما. لاحظ حيت كنبغي نخدم لي ماشين هنا ما فيهاش لا يوتيليزابل لا نو يوتيليزابل لا كذا. قبيله 2000 سو ريزو يوتيليزابل كنديرو موان 2. الا ما قاليش يوتيليزابل ما كنديرش موان 2. كيفاش؟ علاش؟ لان قبيله يعني يوتيليزابل صافي دير كو كيحيدوا لا بروميير ديك اللي فيها الصفرات مع الاخرى اللي فيها الوحدات. الماتيريال القديم ما كانش كيدوزهم. دابا الماتيريال الجديد لي زيكيبمون الجداد خدامين بهم كيدخلوهم. يعني كندخلوا الزيرو والوحدات. هنايا 2000 ماشين في لي ماشين ما كاينش كندخلوا ولا ما كندخلوش دائما موان 2. علاش؟ لان الاولى ناقص هاد الدو. هذه الاولى هي لادريس ريزو ما خصهاش تدخل في لي ماشين، والثانيه هي لادريس دو ديفوزيون بين برودكاست ما كتدخلش في لي ماشين كذلك. اوكي. ولذلك هنا في لي ماشين دائما حيت كيقول لي ماشين دائما كندير موان، دائما كندير موان 2. فوالا سي بيان. الوغ فوالا اذا اش قلت لكم؟ فوالا دونك 2 لا بيسونس 11 موان 2 égale à 2048 moins 2 égale à 2046. Voilà supérieur ou égal à 2000. مزيان. alors n égale à 11. هنا كتبدل القضيه. on a le n ماشي n égale à 11 bit. لا on a le n
شحال عندنا في لو ماسك هنا في لا بارتي ماشين. في لا بارتي ماشين عندنا 16 البيت لان سي اون ادريس دو كلاس بي. دونك 16 بيت كاينين في لا بارتي ماشين و 16 بيت كاينين في لا بارتي ريزو. اوتوماتيكمون كنديروا 16 moins 11 qui est égal à combien? Qui est égal à 5 bits. Donc on a le combien? On a le 5 bits. يعني voilà on a le شحال 5 bits. donc في التالي كنقولوا on a le 5 bits. متفقين؟ اذا هنا ما كنديرش لا لوكاسيون، ما كنديرش لومبرانت ديال 11 البيت ديريكتومون، لا. دونك كنقلبها. علاش؟ لان هنا شنو كيهمني عدد لي ماشين بار سو ريزو، ما كيهمنيش عدد لي سو ريزو. وإلا لاحظتوا هنا غادي تولي عندي في لابارتي ماشين شحال غتولي تبقى عندي في لابارتي ماشين 11 البيت، وغادي في لابارتي سو ريزو غتولي يعني 5 بيت. اوتوماتيكمون 5 بيت غادي نقولوا 1 2 3 4 5. دونك هادو بارتي اش؟ بارتي سو ريزو جديده، يعني اللي ولات بارتي ماشين. اوتوماتيكمون هنا غادي نكمل هادو سو سون دي زيرو، غادي نحاول نديرهم بلون اخضر. 0 0 0. لا ميم شوز هنايا. دونك هادو فوالا لا ميم شوز هنايا. دونك 0 0 0. دونك كومبيان في لا توتاليتي؟ دونك فوالا 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. دونك 11 كومبيان 11 بيت ولات عندي 11 بيت هنايا. ديال اش هاد 11 بيت؟ هاد 11 بيت اوتوماتيكمون ديال لا بارتي ماشين. وهنا لا بارتي ريزو ولات فيها 8 الاولى اللي كانت بار ديفو، و8 الثانيه اللي بار ديفو في لا كلاس بي، زائد 5. فوالا زائد 5 اللي هي كومبيان؟ اللي هي 16 زائد 5 هي 21 بيت. اوكي. دونك هنا لو ماسك شحال غادي يولي؟ ما غاديش تبقى هنا 255، لا. دونك هنا غتولي 248، وهنا غتولي زيرو، اوتوماتيكمون 248 اللي هي 5 لي بيت هذه هنا 248، وهنا اوتوماتيكمون سي زيرو، هذه سي زيرو. دونك هذه عطاتني 248 لانها رديناها للبينير. دونك وهذه عطاتني زيرو. مزيان. دابا شنو هنايا عندي؟ فوالا السؤال كيقول لي، عفوا الا سمحتوا لي نعاود نقرا السؤال باش ما نكونوش غالطين. اذا قال لك هنا لو ماسك موديفيي سي لي ريزو بيان سي لو ريزو كومبورت 2000. فوالا دونك احنا خرجنا لو ماسك. دابا بقات غادي نخرج لادريس دو سو ريزو مع لي زانترفال دادريس يوتيليزابل بور لي 3 بروميير سو ريزو. فوالا دونك فوالا هنا غادي نجيو سي بيان. Voilà, donc غادي نمشيو سي donc هذه c'est la question F, donc l'adresse de ce réseau. Alors la même chose غادي ناخذوا يعني الماسك، ولكن attention le troisième octet هنا راه فيه خليط بين الوحدات والصفرات. اوتوماتيكمون فاش كيكون خليط بين الوحدات والصفرات يفضل اننا نكتبوا الماسك كامل يعني في البينير، ونرجعوا داك لوكتي اللي مقابل له في الادريس اي بي كذلك للبينير. دونك 3 4 5 6 7 8. مزيان. وهذا سي كله صفرات، دونك ممكن نستغنيو عليه نديرو غير صفر في الديسيمال. فوالا لان دائما قلنا حيت كيكونوا الصفرات او لا الوحدات كاملين، دونك يا اما كتكون 255 في الديسيمال ولا كتكون زيرو في الديسيمال، اوتوماتيكمون بلا ما نرجعوا هذاك لوكتي ديال لادريس اي بي البينير. علاش؟ لان 255 اي عدد كيقابلها كينزل هذاك العدد، صفر اي عدد كيقابلو كينزل صفر. متفقين؟ دونك هنا 177 هنا 13 اوتوماتيكمون هنا 210 غادي نرجعوها للبينير. اوتوماتيكمون شحال غتعطينا؟ غتعطينا 128 فوالا بلس دونك بلس 64 هي 196 بلس 32 لا دونك 196 هي دونك 212 دونك بلس 16 لا كذلك لا 16 8 دونك غتعطينا 204 وي
204 لحقاش الا زدنا 196 زدناها 8 غادي نلقاو 204 دونك بلس 4 oui plus 4 c'est 200 208 plus 2 c'est 210 و واحد سي زيرو شوفوا واش هي هذيك 8 ديال لي بيت 1 2 3 4 5 6 7 8 سي بيان دونك وهاد لوقتين الاخر قلنا بلا ما نرجعوه دونك اوتوماتيكمون شنو كان في هذاك لوقتين الاخر في ليكزارسيس لوقتين الاخر اوتوماتيكمون كانت فيه دونك 68 68 فوالا سي 60 68 دونك غادي يتقابل مع زيرو اوتوماتيكمون غادي ينزل زيرو الوغ 255 مع 177 سي 177 255 مع 13 سي 13 الوغ هنا اوتوماتيكمون هاد لوكتي غادي نديروه بيت بيت دونك 1 1 سي 1 1 1 سي 1 1 0 سي 0 1 0 سي 0 1 1 سي 1 حاولوا ردوا معايا البال لا نغلط اتونسيون ركزوا معايا 0 et 1 c'est 0 0 et 1 c'est 0 0 et 0 c'est 0 فوالا 168 هنا عفوا دونك غادي تبقى لنا 0 ردوا البال لا نغلط دونك 1 1 سي 1 1 1 سي 1 دونك 0 0 1 0 0 0 مزيان الوغ الا رجعنا هذه الديسيمال اوتوماتيكمون شحال غنلقاو هنا 128 بلس دونك 100 200 اه 200 200 واخا دونك هي 200 صافي نقولوا 200 ها انت 196 زائد 4 هي 200 مزيان هادشي الا ما غلطناش الا ما كانش شي غلط في الحساب ردوا البال عافاك لا يكون شي غلط في الحساب ها دونك 128 زائد 64 هي 196 ياك اسيدي هي 100 قلنا 196 زائد 4 هي 200 مزيان دونك سي 200 واخا جاتني هاد 200 سي بيان فوالا دونك 200 الوغ هذه هي لادغيس أستاذ نعم استاذ تفضل سيدي أستاذ حسام حيت ديك 210 وأرضها 200 وهذيك 268 شكون قلبتيهم بلاصة هذيك 210 ردها 200 210 نردها 200 في لادغيس 13 سي تري بيان مزيان دونك 200 باردون هنا هنا 0 مزيان هنا 0 دونك ها فوالا 177 13 0 فوالا 200 0 مزيان 200 0 مزيان دونك اوتوماتيكمون فوالا الوغ هذه هي لادغيس ريزو ردوا البال معايا الله يرحم الوالدين هذه هي لادغيس ريزو راه حيت كنهضر مع راسي راه ماشي بحال اللي كنهضر معكم في القسم انتبهوا عافاكم الكمال لله اذا دابا غادي نمشيو لا كيستيون جي ياكم لا كيستيون جي جو بونس لا كيستيون جي دونك لا كيستيون جي اش كتقول لك لي زانترفال دادريس بور لي 3 بروميير سو ريزو يوتيليزابل دائما لاحظوا دابا الفرق بين فاش كنخرجوا لي سو ريزو ودابا فاش خرجنا يعني اعتمدنا على لي ماشين فاش ركزنا على لي ماشين اول حاجه هي ان داك لو ان ما خديناش مباشره من لا بارتي ماشين ورجعناه لا بارتي ريزو لا بل بحال الا نورمالمون داك لو ان اللي هو 11 راه هو نورمالمون بحال الا خدينا 11 لصفر من الاخر ديال الماسك اوكي وبقات 5 رجعت احترفت مع لا بارتي ريزو مزيان دابا هنايا غادي تقلب عندنا الامور اوتوماتيكمون هادو هما اللي غادي يوليو 11 غادي يوليو كيخرجوا لي ما يسمى بلي ماشين وديك الخمسه باش كنا كنخدموا هادو اوتوماتيكمون هاد الخمسه هادو غادي نطلعهم دابا هنايا للفوق فوالا دونك غادي نخدموا بهم اوتوماتيكمون غادي نخدموا بهم لي فوالا لي سو ريزو فوالا دونك 5 ديال لي بيت هما هادو اوتوماتيكمون هما اللي عندي هنايا في الماسك هادو هما باش نبقى نخدم لي سو ريزو هاد الاول هذا غادي نشطبوا عليه علاش لانه ما بغاو دي سو ريزو لي زانترفال دادريس بور لي 3 بروميير سو ريزو يوتيليزابل بغاو يوتيليزابل اوتوماتيكمون ما نخدمش بالصفر فوالا ولذلك غنخدم بالواحد فوالا وهنا غادي نخدم جوج دونك اوتوماتيكمون جوج غتولي صفر واحد جوج ثلاثة دونك واحد صفر هذه هي الجوج وغادي نخدم بالثلاثة اوتوماتيكمون ثلاثة غتولي هي دونك صفر جوج ثلاثة
1 1 فوالا. دونك هذه هي 3. دونك 3 كتبتها في البينير هي هذه ب5 د لي بيت. منين جاتني 5 راه جاتني من 2 على بيسونس 5. اوكي من 2 على بيسونس 5 اوتوماتيكمون شحال من سو ريزو هنا غادي نخرجوا 32 ناقص 2 لان ناقص الاول غنشطبوا عليه غادي يولي في السو ريزو وناقص التالي يعني ما غاديش يخدم كذلك اوتوماتيكمون فوالا. دابا بالنسبه لو بروميير سو ريزو هنايا في هذه الحاله الو غادي نكوبيي هذه باش نستعن بها لان خدمناها في ليكزارسيس التالي باش نخدموا وحده وحده. دونك فوالا سو ريزو الاول لادريس سو ريزو الاولى الوغ غادي تكون 177 ما غاديش تبدل هي هذه 13 كذلك ما غاديش تبدل ولكن هنا اوتوماتيكمون غادي نحطوا دونك 5 د لي بيت الاولين هادو 1 2 3 4 5 شنو غنكتبوا في بلاصتهم غنكتبوا هذه هي 1 دونك غنكتب 0 2 3 4 1 ما تبقى ولا ما تبقى اوتوماتيكمون غادي يولي اش غادي يولي بارتي ماشين غادي يولي بارتي ماشين وغادي تكون فيه دونك دي زيرو فوالا دي زيرو كله غادي يولي دي زيرو فوالا. منين جاتني هاد لي دي زيرو عاوتاني هي اللي غادي يعني غادي نخدم كما كنا كنخدموا قبيله بخمسه دابا غنخدموا هنا ب 11 في لابارتي ماشين اوتوماتيكمون غادي نبداو يعني 2 على بويسونس 11 هي 2048 موان 2 اللي هي 2046 اش 2046 ماشين 2046 ماشين ولكن حنا في هذه الاولى دونك خدمنا بهذه القضيه دونك لا بارتي ماشين كلها رديناها شنو رديناها دي زيرو فوالا لا بارتي ماشين كلها ردينا دي زيرو ولا بارتي سو ريزو لا بارتي ريزو هي هذه. لاحظوا نفس المطلب 2000 نفس لو ان ولكن حيت كنطلبوا لي سو ريزو هو ماشي حيت كنطلبوا لي ماشين اوتوماتيكمون لادريس سو ريزو 1 هنا اش غتولي 177 13 ما غاديش تبدل اوتوماتيكمون هنا هاد بلاصه الصفر دونك غتولي عندنا 0 1 2 3 اللي هي 8 وهنا اوتوماتيكمون غادي تولي 0 0 في اي لحظه تدخلوا معايا عافاكم في اي لحظه يعني احتاجيتوا شي حاجه ولا ما فهمتوش شي حاجه دونك ممكن تدخلوا معايا فوالا. دابا غادي نمشي لي ماشين فوالا دونك سي بيان فوالا سي بيان دونك غنمشي لي ماشين غناخذ هادو فوالا دونك غادي ناخذ هادو الوغ هما باش نخدم لي ماشين دونك اوتوماتيكمون غادي نحطهم هنا بلاصه هادي فوالا 2 على بيسونس 11 اوتوماتيكمون غادي تكون عندي هنا واحد موان عفوا موان 2 اللي غتساوي لي 240 موان 2 كي ايغال ا 2046 ماشين 2046 ماشين. دونك الاولى اللي فيها 000 راه هي اللي خدمنا هنايا ها هما 11 البيت في لابارتي ماشين قلبناها دابا قبيله 5 كنا كنخرجوا بها لي ماشين دابا 5 ولات كتخرج لنا لي سوريزو و11 ولات كتخرج لنا لي ماشين دونك تقلب يعني الان هنايا فاش كنطلب لي ماشين كيولي مقلوب ردوا البال اتونسيون سيل فو بلاي ركزوا معايا الله يرحم لكم الوالدين. دونك هنا اوتوماتيكمون واحد غادي نخدم بها يعني لي لا بروميير ادريس اي بي دونك لا ديرنيير ادريس اي بي ماشي جوج ولكن غتولي لا ديرنيير ادريس اي بي هي 2000 اوتوماتيكمون فوالا 2040 اش 2046 فوالا نكحز هادو هكا شويه الا سمحتوا دونك باش يكون منسجمين الاعداد بيناتهم فوالا 2046 الوغ وهنايا 2047 ça veut dire que من صفر حتى ل 2047 راه سي 2048 نومبر 2048 نومبر اوتوماتيكمون هادو باش ما ندوخكمش بهم ما غاديش نديرهم لكم هنايا دابا لانه ما درتهمش في الاول بلا ما نديرهم باش ما ندوخكمش. دونك بغينا 2048 اش نومبر شيفري نومبر ça veut dire من 0 حتى ل 2047 سي 2048 نومبر. الوغ اش غادي يحددوا لي هادو غادي يحددوا لي هاد الصفر كتحدد لي دائما ديال السو ريزو دائما الواحد كتحدد لي لا بروميير ادريس اي بي 2046 هنا في هذه الحاله غادي تحدد لي شنو ولكن ماشي هكا غتكتب نورمالمون غادي تكتب هكا غتكتب دونك 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 اوكي وهنا اوتوماتيكمون 2047 فوالا غتكتب بهذه الصيغه 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 فوالا. دونك
بهذه الصيغه هذه متفقين. دونك 2046 هذه غتحدد لي شنو؟ غتحدد لي لا ديرنيير، هذه غتحدد لي قلنا سو ريزو، هذه غتحدد لي بروميير ادريس اي بي، هذه غتحدد لي اخر وحده غنوصل لها، وهذه غتحدد لي دونك لادريس دو ديفوزيون. مزيان. دونك هنا غادي نمشي. الوغ بالنسبه لا بروميير ادريس اي بي 13 قلنا غادي تكون هنا اوتوماتيكمون ما غاديش تبدل، يعني غادي تخاد دائما هاد لا بارتي هي هاد لا بارتي هي. نحاول نكوبيي الا سمحتوا هادي، دونك نكوبيي هادي فوالا ونخدم بها هنايا. دونك هي هادي باش ما نبقاوش نعاودوا نكتبوها فوالا. الوغ هاد لابارتي هي دونك هنا في لا بروميير ادريس اي بي غتكون هي 00000 حتى الاخرى واحد، دونك هي هادي 0000 دونك حتى لهاد الاخير اخر بيت دونك واحد فوالا. اوتوماتيكمون غادي تكون هي في الديسيمال 177 13. اوتوماتيكمون هنا هادي كلها هي 8 هي 8 وهنايا 1 8 1. وغتشوفوا فاش نبقاو نخدموا بلو با في الاخرى في لا كيسيون الاخرى ديال لا دوزيام كيسيون، غادي تشوفوا باللي يعني راه مزيان. وحنا الا ضبطنا يعني لو با وضبطنا البينير غادي نكونوا متميزين. وانا بغيتكم تضبطوهم لي دو. اوكي بغيتكم تضبطوهم لي دو. وانا نقدر ندير لكم واحد القضيه غنعطيها لكم ك يعني اكزرسيس باش تخدموها، نصيفطها لكم في الواتساب. بغيتكم هادي اللي درنا بالبينير هكا تخدموها في لو با وتصيفطوها لي انا من بعد، وغادي نعاود نذكركم بهذه النقطه هذه. مزيان. دونك 177 13 01 وهذاك غادي نعتبره كامتحان، يعني امتحان منزلي، وانا غادي نحسبه يعني اللي خدمها مزيان. اوكي دونك 177 13 81 سي بيان. دونك دابا لا ديرنيير ادريس اي بي دائما غادي ناخذوا هكا. دونك بهذه الصيغه. الوغ هكا اوتوماتيكمون هاد لا بارتي الاولى غتبقى هي ما غاديش تبدل فوالا. استعملنا هاد واحد باش خدمنا لا بروميير ادريس اي بي. دابا باش نستعمل يعني نخرجوا لا ديرنيير ادريس اي بي غنستعملوا 246 اوكي 246 فوالا. دونك 246 هنا دونك غتعطيني هنا واحد سي بيان. دونك وهنايا اوتوماتيكمون واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة والاخر دونك زيرو. سهله. دونك غتعطيني في الديسيمال 177 13. دونك اوتوماتيكمون هنا كومبيان. دونك هنا اوتوماتيكمون فوالا 7 زائد 8 هي دونك شحال 15 ياكم 15 وهنا اوتوماتيكمون غتكون عندي 254 فوالا. لا ميم شوز هنايا. دونك غادي ناخذ عاوتاني هذه هكا دونك هكا فوالا وغادي نكوليها هنايا اذا سمحتوا فوالا. اوتوماتيكمون لا بارتي قلنا ريزو كتبقى لا ميم ما كتبدلش هاد لا بارتي. دونك هذه غندير فيها 247 اوتوماتيكمون هي واحد هنايا. دونك هي واحد هنايا هي هذه. دونك كلها وحدات. دونك 11 لواحد فوالا. اوتوماتيكمون 177 في الديسيمال 13. دونك هنا اوتوماتيكمون في هاد لوكتي هذا سي 15 وهنا في هاد لو ديرني اوكتي سي 255 نتمنى ما يكونش كيكون اختلاف بين الهضره وبين لا سوري، لانه مره كنلاحظها وما انتبهتش اليوم باش نمشي يعني بشويه. المهم ان توكا راه الامور راه باينه، اعتقد راه كررناها مرارا وتكرارا. مزيان. اذا هنا كنكون شنو خدمت بالنسبه لو بروميير سو ريزو فوالا. خدمت لادريس سو ريزو وكذلك خدمت له يعني لا بروميير ادريس اي بي ديالو ولا عفوا درت لا بروميير لادريس سو ريزو 1 درت لا بروميير ادريس اي بي لا ديرنيير و لادريس دو ديفوزيون. الوغ لا ميم شوز غادي نديرو بالنسبه يعني يعني لادريس سو ريزو الجوجه فوالا. دونك ها سو ريزو الاولى دونك غنكوبيها باش نستعن بها باش ما تبقاش عندي فوالا. دونك كولي. الوغ لادريس سو ريزو الثانيه ادريس سو ريزو 2. الوغ اوتوماتيكمون لاحظوا في لادريس سو ريزو 1 شنو استعملت؟ لادريس سو ريزو 1 استعملت هذه باش خرجت لادريس سو ريزو 1. دابا لادريس سو ريزو 2 غادي نستعمل جوج رقم 2 اوكي رقم 2. اذا رقم 2 هنايا غادي نكتبوا هنايا هو على شكل 0 2 فوالا 3
1 2 دونك هي رقم 2 1 2 3 4 5 دونك هي هذه رقم 2 اوكي رقم 2 سي بيان دونك رقم 2 هو هذا فوالا اذا غادي نكمل فوالا غادي نكمل هنايا شنو غادي نلقى دونك غادي نكمل بالصفرات ما تبقى في لابارتي ماشين غادي يمشي بالصفرات هكا فوالا اولا كنقول راه اوتوماتيكمون كندير فيه هذوك يعني باش كنخدم الزيرو هنايا ب 11 البيت الزيرو ب 11 البيت ولا كنكمل بالصفرات لا ميم شوز دونك هنا اوتوماتيك شحال تعطيني 177 13 فوالا وهنايا شحال فوالا سي كومبيان سي 16 سي 16 راه باين هنا البا شحال اوتوماتيكمون فاش غتبغيو تخدموا لي بلو با وغادي تصاوبوها في دوكيمون وورد وتصيفطوه لي سيل فو بلاي في الواتساب ولا في الايميل فوالا وتخدموها بلو با هاد لا بروميير ادريس اي بي باش ما نعاودوهاش حنا بلو با اوكي وهنا باين لو با شحال لو با مشينا من 8 ل 16 اوتوماتيكمون لو با سي 8 ها لو با سي 8 واتونسيون هذه سي اون ادريس اي بي دو كلاس بي وراكم شفتوا كيفاش كنديروا في لا كلاس بي في لا كلاس بي كنديروا اش كنديروا دو با اتونسيون فوالا سي حسام دو با فوالا اوتوماتيكمون انا بغيتكم تخدموها في الوورد وتصيفطوها لي سيل فو بلي تصيفطوها لي وقولوها لزملائكم فوالا وانا ما كرهتش تخدموا مجموعين لان كان زميلكم راه فينا هو سفيان كان اقترح عليا باش انه يديروا مراجعه انا ما كرهتكمش تجمعوا وديروا مراجعه وديروا هذه بلوبا تخدموها بلوبا باش تفهموها كاملين سيل فو بلي وتصيفطوا لي يعني مزيان باش انا الاساس عندي هو تخدموها ولكن انا بغيت كل واحد فيكم يصيفط لي الجواب ما علينا اذا 16 0 الوغ هذه لادريس سو ريزو 2 دونك دابا غنمشيو لا بروميير ادريس اي بي لا بروميير ادريس اي بي اوتوماتيكمون لا بارتي ريزو او بيان لا بارتي سو ريزو لا بارتي ريزو غتبقى هي اوتوماتيكمون هنا غتولي في هذه البلاصه 1 0 اوتوماتيكمون باش كنجبدوا لا بروميير ادريس اي بي غتبقى هي هذه يعني رقم واحد وراه شفتوا كيفاش درنا لها في الاولى دونك كنخدموها بهذه لان هذا الصفر هذه خدمنا بها لادغيس سو ريزو 11 البيت وواحد ب 11 البيت اوتوماتيكمون كنخدموا بها لا بروميير ادريس اي بي اوتوماتيكمون غنلقى 177 13 اوتوماتيكمون هنا سي 16 وهذه شحال سي 1 هي هذيك مزيان ساليناها بالنسبه لا ديرنيير ادريس اي بي لا ميم شوز سي 1 0 اوتوماتيكمون غادي نخدم دابا ب لا ماشي هذه اتونسيون غنخدم ب فوالا بهذه اتونسيون 0 خدمنا بها لادريس ريزو اوكي واحد اللي هي 0001 خدمنا بها لا بروميير ادريس اي بي و 246 هذه 246 غنخدموا بها لا ديرنيير ادريس اي بي اللي هي هذه اوتوماتيكمون هنا 16 بلس 7 سي combien 16 plus 7 c'est voilà 16 plus 23 hein c'est 22 ولا 23 اتونسيون 20 كاين شي 23 خلل هنا ولا انا اللي غلط دونك ها انت 16 23 صافي هي هذيك 23 هي هذيك ما كاين حتى خطا 23 دونك 250 254 مزيان الوغ 177 13 23 254 عافاك في اي لحظه تدخلوا معايا لانه الكمال لله في الحسابات ربما نزيد شي رقم ولا نقص شي رقم مع التعب وانسي دو سويت دونك راه كيعيا الانسان ساعه ونص هذه وحنا كنهضروا دونك راه كتكون صعيبه المساله شويه الوغ ما علينا الوغ في هذه في لادريس دو ديفوزيون سي 1 0 لا ميم شوز كتبقى هذه في بلاصتها اوتوماتيكمون كتعطينا 177 13 الوغ 23 عفوا 23 اوتوماتيكمون 255 اللي هي هذه هاد لوكتي هذا سي 255 هذا 254 وهذا 255 فوالا بقى لنا تخوازيام سو ريزو بنفس الطريقه غادي نعاود نكوبي هادو الا سمحتوا دونك فوالا نكوبي هذه وناخذها هنايا باش ما ناخذش يعني البلاصه بزاف دونك كولي الوغ سو ريزو 3 فوالا سو ريزو 3 اوتوماتيكمون سو ريزو 3 باش غنخدموا اوتوماتيكمون غادي نخدموا بهاد 3 رقم 3 لانه راه خدمناهم من قبيله خرجناهم هادو دونك رقم 3 اللي هو 00011 فوالا الوغ سو ريزو 3 فوالا وهذه غادي نختموا بها النيت باش نساليو الحصه اذا سو ريزو 3 سي هنا غتكون 1 1 لان هذه غتكون هي بهذه الصيغه فوالا دونك ما تبقى في لابارتي ماشين كنردوا صفرات كيرجع صفرات اوتوماتيكمون كنلقاو به اش لادريس ريزو 177
13 اوتوماتيكمون هنا سي 24. 16 بلس 8 سي 24. وراه باينه من لو با، حيت غتمشيو تخدموا بالطريقه ديال لو با غتبان لكم. دونك اوتوماتيكمون هنا سي 0 0 كنخدموها بهاد الاولى هادي، هاد الاولى بدوها البيسونس 11 يعني 0 11 فوا في البيت في البينير، اوتوماتيكمون كتعطينا هادي 0. دابا لا بروميير ادريس اي بي اوتوماتيكمون كتبقى لا بارتي ريزو دائما، قلت لكم كتبقى لا ميم. لا بارتي ريزو ما كتبدلش في اي سو ريزو. فاش كنبداو لو سو ريزو حتى كنساليوه ما كتبدلش لا بارتي ريزو. اوتوماتيكمون هنا كناخذوا هذا الواحد هذا رقم واحد به باش كنخرجوا يعني لا بروميير ادريس اي بي اوتوماتيكمون، يعني باش نعرفوا اول ادريس باش غنبداو هي 177 فوالا 24 24 لا عفوا 13. هنا كتبقى 13. ردوا معايا البال، اتونسيون راه كملوا لي 24 واحد. اوكي دونك هنا سالينا لا بروميير ادريس اي بي هي هذه. دابا لا ديرنيير ادريس اي بي لاحظوا دائما كيبقاو هادو ما كيتبدلوش لانهم كيبقاو كيمشيو معايا، لان نفس لو ان اللي لقينا فيهم كاملين في هاد لي ريزو اوتوماتيكمون هاد 11 هادو ما غاديش يتبدلوا، دائما غيبقاو هما 246 247 هنايا في التالي. دونك غتكون عندنا واحد واحد. الوغ واحد واحد اذا 24 الى زدنا لها 7 هي 31 هي 31. دائما لو با غادي يكون هو هنا 8 دونك 31 وهنا 254 لان هذه كتساوي 254. مزيان دونك فوالا. دونك هذه لا ديرنيير صافي دير كو غادي نمشيو من 177 13 24 1 24 2 24 3 4 5 254 25 0 25 1 2 3 4 5 26 0 وحنا غادي حتى ل 31 254. اوكي دونك ما مجموعه 2406 2000 عفوا و46 2046 ادريس اي بي، لان 2048 ناقص 2 هي 2046 ادريس اي بي ناقص 2 لان لادريس ريزو مع لادريس دو ديفوزيون هذه التاليه حتى هي ما كنحسبوهاش في عدد لي زادريس اي بي اللي ممكن نعطيو لي بوست لي ماشين. دونك لا ديرنيير عفوا لادريس دو ديفوزيون دونك غتكون هنا واحد واحد وغتبقى هاد 11 البيت بهذه الصيغه اوتوماتيكمون غتعطيني فوالا 31 177 13 31 وهنا 255. فوالا هذه لادريس دو ديفوزيون اللي كتوزع على الريزو كامل، فوالا على الريزو كله. فوالا وهكذا اعتقد غادي نكونوا جاوبنا على ليكزارسيس كله. فوالا حتى لا كيسيون جي بالنسبه لهاد لادريس اي بي الاولى هذه 177 13 210 68 16. دونك جاوبنا على من ا حتى للجي، جاوبنا على جميع الاسئله. باقي لنا الجوجه. اوكي ولكن هنا في هذه الاولى جاوبنا بالطريقه ديال البينير، في الجوجه غادي نخدموا بالطريقه ديال لو با من ا حتى للجي، من لا كيسيون ا حتى لا كيسيون جي غولف. دونك غادي نخدموا باش بالطريقه ديال لو با. دونك هذه سي اون ادريس اي بي دو كلاس بي، هذه سي اون ادريس اي بي دو كلاس سي. المطلوب منكم دابا نتوما غادي تعاودوا غير هذه الاولى واحد واحد وغادي تصيفطوها لي بار واتساب ولا بار فيس ولا بار يعني ايميل وغتصيفطوها لي من لا كيسيون ا حتى لا كيسيون جي وغادي تخدموها بلو با بلا ميثود ديال لو با. اتونسيون وقارنوا الاجوبه واش غتلقاو، خصكم تلقاو ماشي واش غتلقاو، بالسيف عليكم خصكم تلقاو نفس الاجوبه. الا ما لقيتوش نفس الاجوبه اللي درنا اوتوماتيكمون غتلقاو راسكم باللي درتو يعني شي اخطاء ولا شي حاجه يعني كانت ماشي هي هذيك. متفقين؟ الوغ الى هنا غادي نكون انا ساليت الحصه. الا كاين شي سؤال ولا كاين شي حاجه اللي بغيتو تضيفوها ولا شي حاجه اللي ما بانت لكمش ولا ما فهمتوهاش تفضلوا. دونك لكم الكلمه. اللي بغيت يتحدث دائما يحاول ياكتيفي الميكرو وتفضلوا ولا يرفع يده ولا اللي بغيتو. يلا الا ما كاين حتى شي حاجه دونك نقدروا يعني نغادروا. دونك الا كاين شي سؤال كاين شي اضافه كاين شي حاجه كلشي مفهوم، فهمتوا كلشي؟ نتمنى تكونوا فهمتوا كلشي. دونك سي بوستا راه حتى اليوم الله اعلم داك شويه النعاسه. سي بوستا سي بوستا بقى تعمر الريفي ديالك مزيان. اي الوغ دونك نتمنى تكونوا فهمتوا مزيان. اذا نلتقي ان شاء الله في الحصه المقبله. فالى هناك ان شاء الله. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. حصه ديال الخميس ان شاء الله حاولوا تحضروا ما تنساوش. اذكركم صيفطوا لي الاجوبه ديالكم سيل بلي، صيفطوا لي الاجوبه
من فضلكم صيفطوهم لي في الواتساب ولا في الفيسبوك في اسرع وقت، ونلتقي ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. وقولوها لزملائكم، قولوها لزملائكم اللي ما وصلوش الخبر باش تخدموا لي هذاك يعني هذيك لادريس اي بي الاولى بلا ميثود ديال لو با. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.